نزلها تشتغل. ما تيجي تفضي الميه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الغسالة فريش فوق اوتوماتيك، وهنشوف العطل اللي فيها ان هي ما بتغسلش، ما بتتلفش الحلة خالص، وتحاول تسحب في مية وما بتقومش. واما تيجي تصفي المية اللي فيها تبتدي عايزة تشتغل، تبقى عايزة تشتغل وما تشتغلش. هنشوف العطل مع بعض. كده احنا فكينا الوش وبنكشف عليها. اول حاجة طبعا قدامك السولونايد اللي هو السخن والبارد، دخول المية. طبعا ده مفيش منه مشاكل. هنروح على اللي جنبه ده اللي هو المنظم او الليفل الهاي بريشر اللي جنبي على طول. ايوه هو ده. بنكشف عليه. اول حاجة بنكشف على الخرطوم بتاعه، في قطع، في خرم نتيجة احتكاك او طلعناه اهو مفصول خالص من بعضه. هنفتح من الجزء اللي تحت وهنطلعه ونشوف ايه يعني سبب القطع بتاعه بالطريقة دي. طبعا لما هنطلع الخرطوم من تحت هتشوف الشكل بتاعه. دي الحلة من ورا، الغسالة من ورا. بعد ما فكينا الظهر هتشوف الظهر وانا بقفله وهتعرف ايه الفرق. او ده الخرطوم اهو، المفروض يبقى متصل حتة واحدة. ده الخرطوم دوت. مستوى المية في الحلة حسب ما انت بتبقى ظابط المستوى عندك. عايز نص الكمية، عايز تبقى المية فول، عايز اقل كمية مية. هو ده البريشر اللي بيتحكم فيها في مستوى المية، الليفل بتاع المية. وفكيناه وجبنا واحد جديد، وطبعا لقينا فيه احتكاك. الخرطوم ده يا جماعة لازم يعني يبقى محطوط عليه نقطة شحم كده في أي حتة فيها مزنة. وده طبعا اللي عملوا كده المساعدين، كانت بايظة وكانوا لسه مغيرينها، بس اللي غير المساعدين ما كشفش على الخرطوم. وهنشوف برضو المساعدين هوريلك تعرفها منين ان هي بايظة او شغالة. طبعا هتسمع هبد وتكسير والغسالة كلها بتهبد وهي شغالة. ده الخرطوم ليه كليبس لازم تدخله في الكليبس بتاعه. والكليبس ده ماشي جنب سلك المكرونة بتاعت الكهرباء اللي نازلة من فوق. لكن مع المساعدين اما تكون مكسورة بيحصل هبد، والهبد ده بيبقى فيه الغسالة كلها بتخبط في بعضيها. فبيحصل ان الخرطوم دوت برضو بيروح ويجي مع الهبد ده مع بتاع الغسالة، ويبتدي يحصل فيه احتكاك جامد مع البلاستيك الناشف. طبعا هو خرطوم طري، مع كتر الاحتكاك يبتدي ايه ان هو يتقطع او يتخرم لانه بيتشق نتيجة الاحتكاكات الجامدة. يعني بيتنحل من الجنب لحد ده المساعد اهوت. بنعمل له عمل بنشوفه ثابت في اي حاجة مش راكبة، ما بيعملش الوظيفة بتاعته. كده يبقى تمام، متعلق اهو تمام. بنركب الخرطوم في الكليبسات بتاعته. كده الخرطوم ركب معانا. والبريشر طالما هتركب الخرطوم، وهنا ده فتحة تصفية المية الزايدة. يعني في حالة الغسالة عمالة تملى في مية تملى في مية وبقت مليانة على الآخر، هنا ده بينزل المية الزيادة. يعني لما تلاقي الغسالة ملت كتير وما اشتغلتش ومفيش مية، والمية ما بتزيدش، المية ما بتزيدش بس هتلاقيها على الأرض، المية بتنزل لك على الأرض الزيادة. دي الغطا اهو، الوش ده الطريقة بتاعته اهو. هو عبارة عن مسمارين وكليبسين من قدام. اهو بنضغط كده على الكليبسين، او الكليبسين اهم، ادي واحد هنا عند ايدي دي، واحد عند ايدي دي. ندخلهم وبينزل مكانه مكان في المسمارين بتوعه اهو. ونركب المسمارين خلاص كده.
احنا عرفنا المشكلة بتاعتنا، المستوى بتاع المية منخفض، الخرطوم مقطوع، او البريشر نفسه باظ. يعمل يعني لو لقيت الخرطوم سليم خلاص ما عندكش حاجة غير البريشر. اما حكاية ان هي بتسحب مية او ما بتسحبش مية، ده هيبقى السولونايد اللي هو يعني انا كنت ماسكه في الاول وهفكهولك تاني وهوريك لو هو ما بيسحبش هيبقى في مصفى هنا لازم ننضفها ونركبها تاني، هوريها لك برضو في الفيديو معايا. وده الغطا بتاعها بلاستيك، ليه شفتين فوق وشفتين تحت، وفي كليبسات في الجنب فيه بتخش ضغط تمسك في الجنبين. ادي الشفتين اللي فوق اهم، عدي تحتيهم وفي برضه تحت. طبعا ده بلاستيك يعني بيتني معاك بيتقوص معاك. الخبطة بقى اللي هي اللي ورا، شايف الانبعاج ده؟ لان الغسالة مش محطوطة في وضع كويس، الحنفية قريبة جدا منها، قريبة من الغطا جدا. وطبعا مع الهبد اللي كان بيحصل في المساعدين وهي بايظة، ف بقت تتهبد طبعا وتضرب في الغسالة تضرب في الحنفية. شايف الوش بقى عامل ازاي؟ يعني يعتبر بنقفل كده. ده برضو عليه 4 مسامير في الجنبين او 6 مسامير. النظام الفول اوتوماتيك سواء كان فريش او توشيبا، هو الانظمه كلها واحده، كارتا وصمام السولونايد والموتور والبريشر، مستوى الميه اللي هو بيظبط مستوى الميه، و يعني كلهم شبه بعضيهم، ما بتسحبش ميه. السولونايد انا وريته لك، بتفكه وتجيب واحد شبهه وتركبه. الخرطوم بتاع البريشر بايظ، هتفكه وتجيب واحد ب15 جنيه. البريشر نفسه هو اللي بايظ، عملت خرطوم جديد وهي شغالة نفس الحكاية. الفلتر ده طبعا اهم حاجة. طبعا هنا في الموديل ده طبعا الفلتر محطوط ورا، واصحاب الغسالة ما عرفوش مكانه، فطلعته لهم قالوا ده احنا من ساعة ما جبنا الغسالة ما نعرفش حاجة عنه. زي ما انتم شايفين اهو، يعني هو متوسخ بس مش متوسخ قوي برضو، بيبقى في رواسب اكتر من كده. بتنضفه وتغسله وتخش بيه تاني، وتحط صبعك كده جوه تشوف لو في اي حاجة تانية متعلقة مش باينة. ساعات بيبقى في عملات معدنية، دي ما تقعدش على الفلتر وممكن تقعد تحت الفلتر، فبرضه بتأمن برضه بصوابعك كده من جوه لو في حاجة تانية. هنا بقى ده السولونايد اللي هو دخول المية. الدخول ده ممكن يتسد معاك، تلاقي المية ضعيفة قوي، هتفكه هتلاقي فيه مصفى بتحجز الرواسب. طبعا عارفين المواسير عندنا اغلبها بيبقى حديد وكده، وبيبقى فيه صدى. او ده الفلتر اهو، شايفه بتشده كده ويطلع معاك، بتغسله وتنضفه وتركبه تاني. لو لقيت فيه صدى ولقيت فيه شوائب خيوط وكده، اللي هو خيط الشعر اللي بيربطوا بيه المواسير وكده، ساعات بيتسرب ويمشي مع المواسير ويجي يتحجز هنا. او حتت شوية رمل، شوية صدى بتاع المواسير برضو بيجري ويجي يقف هنا ويسد المصفى، وتلاقي الدخل بتاعك ضعيف بتاع المية بالرغم ان انت المية قوية عندك. طيب ما بياخدش خالص والمصفى نضيفة، هنفك السولونايد ده نغيره اوتوماتيك على طول من غير كلام. هتفك برضو نفس الوش ده بمسمارين وهتروح جاي مغيره. طبعا ده نظام فريش، دي الغسالة فريش ودي طريقة الفك بتاعتها والتركيب. الخرطوم بتاع الغسالة اهوت لازم يبقى عالي، ما يبقاش مرمي على الارض. آه، نبقى متأكدين ان هو متعلق كويس متثبت في التعليقة بتاعته وما فيهوش كسر.
هتسيبه على الارض ممكن هتعمل لك مشاكل. مفيش حاجة اسمها هو خرطوم مصمم ان هو يرتفع عن الارض ويتعلق في مكان ليه مكان بيتعلق فيه. العلقة بتاعته اتكسرت، هنربط بأي استك كده بسيط ونبقى معلقينه، او خيط رفيع ويتربط ويتعلق في مكانه. المهم ان هو نحافظ على المستوى بتاع خرطوم المية ان هو يبقى في الوضع بتاعه الطبيعي. هنرميه في الارض هيسبب لنا مشاكل وهينقص المية مننا، كل شوية الغسالة تستهلك في مية اكتر ويبوظ لك البرامج بتاع التشغيل. ليه؟ كل ما الغسالة تشتغل مية تنقص تبتدي ترجع تاني عايزة مية تقف وتاخد مية، والمية تنقص تقف ترجع تاخد مية. هيبقى انت بتستهلك مية اكتر وبتستهلك كهرباء اكتر في دورة الغسيل. هنا بنشغل وبنجرب ونشوف هتاخد مية ولا لا. كده اديتنا لفة شمال ولفة يمين وهتبتدي تفتح تاخد مية. فتحت خدت المية بتاعتها وهتشتغل على البرنامج دوت اللي هو 42 دقيقة. واحنا معاها لحد ما تخلص الدورة بتاعتها ديت، لحد ما تيجي عند العصر. كده شغالة اهي شمال ويمين. كده خلاص خلصت البرنامج وبتعصر اهي زي ما انت شايف. طيب الباب لازم يبقى مقفول كده في حالة العصر. لو انا فتحت الباب وهي بتعصر كده هتعمل ستوب، هتديني زمارة زي ما هتسمع. وطبعا دي من الحاجات اللي هي الخطر جدا والغلط والاخطاء الشائعة. يقول لك الغسالة ما بتعصرش وهو فاتح الباب، طب ما هتعصر ازاي وانت فاتح الباب؟ اهو سمعت الزمارة بتاعتها دي لك سرينة، انت عملت كده ايه غلط. قدامك التعليمات واضحة ان ده لازم يبقى مقفول اثناء العصر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.